بسم الله الرحمن الرحيم. الكلمة الأصل وضع لمعنى مفرد وهي اسم وفعل وحرف لأنها إما أن تدل على معنى في نفسها أو لا. الثاني الحرف والأول إما أن يقترن بأحد الأدلة الثلاثة أو لا. الثاني الاسم والأول الفعل وقد علم بذلك حد كل واحد منها. الكلام ما تضمن كلمتين بالإسناد ولا يتأتى ذلك إلا في اسم وفعل. الاسم ما دل على معنى في نفسه غير مقترن بأحد الأدلة الثلاثة ومن خواصه دخول اللام والجر والتنوين والإضافة والإسناد إليه، وهو معرب ومبني. فالمعرب المركب الذي لم يشبه مبني الأصل وحكمه أن يختلف آخره باختلاف الأوامر لفظا وتقديرا. الإعراب ما اختلف آخره به ليدل على المعنى المعتبرة عليه وأنواعه رفع ونصب وجر. فالرفع علم الفاعلية والنصب علم المفعولية والجر علم الإضافة، والعامل ما به يتقوم المعنى المقتضي للإعراب. فالمفرد المنصرف والجمع المكسر المنصرف بالذمة رفعا والفتحة نصبا والكسرة جرا. جمع المؤنث السالم بالذمة والكسرة غير المنصرف بالذمة والفتحة يبوك واخوك وحموك وهموك وفوك وذو مال مضافة إلى غير المتكلم بالواو والألف والياء. المثنى وكلا مضاف إلى مضمر واثنان واثنتان بالألف والياء. جمع المذكر السالم وعلو وعشرون وأخواتها بالواو والياء. التقدير فيما تعذر كعسر وغلام مطلقا مثل اسكلق قاد رفع وجر ونحو مسلمي رفع واللفظ فيما عدا. غير المنصرف ما فيه علتان من جسم أو واحدة منها تكون مقامهما واليسار. عدل ووصف وتانيث ومعرفة وجمة ثم جمع ثم تركيب والنون ساجدا من قبلها الف وزن الفعل وهذا الكل تقدير. مثل عمر وأحمد وطلحة وزينب وإبراهيم ومساجد ومعدي كرب وعمران وأحمد. وحكمه ولا كسرة ولا تنوين ويجوز صرفه للضرورة وللتناسب مثل سلاسل وأغلالا وما يقوم مقامهما الجمع والتانيث. فالعدل خروجه عن صيغته الأصلية تحقيقا كثلاثة وثلاثة أخرى وجمع تقديرا كعمر وباب وقام في تميم. الوصف شرطه أن يكون في الأصل فلا تدور الغلبة فلذلك صرف 40 في مراتب نسبة 40. وأمتنع أسود وأرقم للحيد وأدهم للقيد وضعف وأفعال الحيد وأجدر للصقر وأخيل للطائر. التانيث بالتاء شرط العالمية والمعنوي كذلك وشرط تحكم تأثيره زيادة على الثلاثة وتحرك الوسط يعمل جملة فهند يجوز صرفه ذنب وسقر وما هو جور ممتنع. فإن سمي به مذكر فشرط زيادة على الثلاثة فقدم منصرف وعقرب ممتنع. المعرفة شرطها أن تكون عالمية العجمة شرطها أن تكون عالمية في العجمة وتحرك الوسط بزيادة على الثلاثة فنوح منصرف وشرطه إبراهيم ممتنع. الجمع شرطه صيغة منتهى الجموع بغيرها إن كمساجد ومصابيح وما فرازنة فمنصرف وحدار على من للتبع غير منصرف لأنه منقول عن الجمع وسرابيل. إذا لم يصرفه والأكثر فقد قيل أعجم الحمل على فواده وقيل عربي جمع سلوالة تقديرا. وإذا صرف فلا إشكال ونحو جوار رفعا وجرا كقاد. التركيب شرط عالمية وألا يكون إضافة ولا إسناد مثل بعلوك. الألف والنون إن كانتا في اسم فشرط العالمية كعمران وصفة فانتفاع فعلانة وقيل وجود فعلا. ومن ثم اختلف في رحمن دون سكران وندمان. وأكمل الفعل شرطه يختص به كشمر وضربه يكون في أوله زيادة كزيادة غير قابل للتاء. ومن ثم امتنع أحمر وانصرف يعمل وما في عالمية مؤثرة إذا نكر الصرف لما تبين من أنها لا تجامع مؤثرة إلا ما هي شرط فيه إن العدل ووزن الفعل وهما متضادان فلا يكون معها إلا أحدهما. فإذا نكر باقي بلا سبب أو ولا سبب واحد وخالف شبه الأخرش بمثل أحمر على من إذا نكر كبار صفة الأصلية بعد التنكير ولا يلزمه باب حاتم لما يلزم من اعتبار المتضادين في حكم واحد وجميع الباب بالله وبالإضافة ينجر بالكسر. المرفوعات وما اشتمل على علم الفاعلية فمنه الفعل وما أسند إليه الفعل وشبهه وقدم عليه على جهة قيامه مثل قام زيد قائم أبوه. والأصل أن يلي الفعل فلذلك جاز ضربه لامه زيد وامتنع ضربه لامه زيدا. وإذا انتفى الإعراب فيما لفظ والقرينة كان مضمرا متصلا وكان مفعول بعد إلا معناها وجب تقديره
وإذا اتصل به ضمير مفعول وقع بعد إلا ومعناها باتصل به مفعوله وهو غير متصل وجب تأخيره. وقد يحذف الفعل لقيام قرينة جوازا في مثل زيد لمن قال من قام شعر ولذلك يزيد دارع لخصومة ومختبط مما تطيع الطواعي ووجوبا في مثل من أحد من المشركين استجارك. وقد يحذفان معا في مثل نعم لمن قال قام زيد. وإذا تنازع الفعلان ظاهرا بعضهما فقد يكون في الفاعلية مثل ضربني وأكرمني زيد وفي المفعولية مثل ضربت وأكرمت زيد وفي الفاعلية والمفعولية مختلفين فيختار البصريون يعمل الثاني والكوفيون اللفظ فإن عملت الثاني يضمن الفاعل في الأول على لفظ الظاهر فإن عملت الأول أضمنت الفاعل في الثاني والمفعول على المختار إلا فإن عملت الأول أضمنت الفاعل في الثاني والمفعول على المختار إلا يمنع معنى فتذهب وقول امرئ الكاس كفاني ولم أطلب قليلا من المال ليس منه لفساد المعنى. مفعول ما لم يسمى فاعله كل مفعول حذف فاعله قيمه ومقامه وشرط لم تغير صيغة الفعل لا فعله يفعل ولا يكون المفعول الثاني من باب علم والثالث من باب علم والمفعول له والمفعول معه. كذلك وإذا وجد المفعول به تعين له تقول ضرب زيد يوم الجمعة أمام الأمير دربا شديدا في داره فتعين زيد فإن لم يكن فالجمع سواء والأول من باب أولى من الثاني. ومنها المبتدا والخبر فالمبتدا والاسم المجرد عن العوامل اللفظيه المسنده اليه بالصفات الواقعه بعد حرف النفي والف الاستفهام رافعه لظاهر مثل زيد قائم وما قائم للزيدان وقائم للزيدان فان طابقت مفردا جاز الامران. والخبر هو المجرد المسند بالمغاير للصفه المذكوره واسم المبتدا التقديم من ثم جاز في داره زيد من ترى صاحبها في الدار وقد يكون المبتدا نكره اذا تخصصت بوجه ما مثل ولا عبد مؤمن خير من مشرك ورجل في الدار ورجل في الدار أخي امرأة وما أحد خير منك وشر النهار أذانا بما في الدار رجل وسلام عليه. والخبر قد يكون جملة مثل زيد أبوه قائم وزيد قام أبوه فلا بد من عائد وقد يحذف وما وكا ظرفا فالأكثر على أنه مقدر بجملة وإذا كان المبتدأ مشتملا على ما له صدر الكلام مثل من أبوك أو كان معرفتين متساويين نحو أفضل منك أفضل مني أو كان الخبر فعلا له مثل زيد قام وجب تقديمه. وإذا تضمن الخبر المفرد ما له صدر الكلام مثل أين زيد وكان مسميا له مثل في الدار رجل ولمتعلق ذكر في المبتدا مثل التمرة مثل زبدا أو كان خبرا عنه مثل عندي الناقة قائم وجب تقديمه. وقد يتعدد الخبر مثل زيد عالم عاقل وقد يتضمن المبتدا معنى الشرط فيصح دخول الفاعل في الخبر. وذلك الاسم الموصول بفعل وترفع من نكرة موصوفة بما مثل الذي يأتيني في الدار فله درهم وكل رجل يأتيني في الدار فله درهم وليس ولعلمان يعني بالاتفاق والحق بعض من نبينا. وقد يحذف المبتدا لقيام كلمة جوازا كقول المستهل هلال والله والخبر جوازا مثل خرج فإذا سوى وجوبا في مكتوب في موضعه غير مثل لا زيد لكان كذا. ومثل دربي زيدا قائما وكل رجل وضيعت والعمر كلا فعلن كذا خبر النبا خواتي والمسند بعد دخولها في الحروف مثل زيدا قائما وامره كامل الخبر المبتدا الا في تقديمه الا اذا كان ظرفا. خبر التي لنفي الجنس والمسند بعد دخولها مثل لا غلام رجل زريف فيها ويقدم كثيرا وبنو تميم لا يثبتونه اسمها ولا المشبهتين بالاسم والمسند اليه بعد دخولهما مثل ما زيد قائما ولا رجل افضل منك وهو في لا شاذ وما توفيقي الا بالله.